بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم أعزائنا المشاهدين على قناة برامج بروجس المجانية. بعد غياب طويل بإذن الله تعالى سوف نواصل بث الشروحات على هذه القناة. سوف نستهل اليوم شرح طريقة الحصول على مفتاح مجاني للوحة التحكم بليسك. بعد هذا الدرس سوف نستهل درس آخر بإذن الله تعالى نشرح فيه طريقة إعادة توجيه منافذ الاتصال على الراوتر الخاص باتصال الجزائر 4G LTE. تابعونا. أولا نقوم بتشغيل السيرفر على الفيرتشوال بوكس، ثم ننتقل إلى متصفح الانترنت وندخل إلى لوحة التحكم بليسك عن طريق هذا الرابط https:192.168.57، ثم ندخل رقم المنفذ 8443، نضغط انتر، ثم هنا ادفانسد نضغط هنا، نكتب رقم السر الخاصة بلوحة التحكم بليسك ادمين، وندخل رقم كلمة المرور. هنا نلاحظ انتهاء صلاحية المفتاح، نقوم بتجديده عن طريق الدخول إلى موقع plask.com، ثم نضغط هنا try for free. بعد ذلك ندخل البيانات التالية في هذا الصندوق: الاسم الأول بروجس فري، ثم ندخل الإيميل، ثم نختار ديزاينر أو ديفلوبر هنا، ثم ندخل الدولة، نضغط على هذه الخيارات، ثم نضغط هنا للتحقق من الكابتشا، ثم نضغط get license key الحصول على المفتاح. هنا تم إرسال رسالة عبر البريد الإلكتروني، ندخل إليها ثم نقوم بالتأكيد. هنا وصلتني رسالة من بليسك لتأكيد الإيميل، نضغط هنا على هذا الرابط، تم تأكيد الإيميل. الآن ننتظر من دقيقة إلى دقيقتين، سوف يصلنا كود التفعيل. سوف ننتظر دقيقة أو دقيقتين. هنا بعد مرور دقيقة تم التوصل بالمفتاح، نضغط على الرسالة، هنا ننسخ المفتاح، ثم نتوجه إلى لوحة التحكم بليسك، ثم نضغط install key، ثم نقوم بنسخ الكود المفتاح، ثم نضغط على اوكي. ننتظر قليلا، سوف يتم رفع المفتاح على السيرفر. تم رفع المفتاح بنجاح، ولقد تحصلنا على 15 يوم مجانا لاستخدام لوحة تحكم بليسك. هنا كما تلاحظون ينتهي هذا المفتاح بعد 15 يوما. هنا في المرة القادمة عندما تنتهي صلاحية هذا المفتاح وعند طلب مفتاح آخر بنفس الطريقة، من هنا try for free، يجب عليك إدخال بريد إلكتروني آخر جديد، لأنه إذا قمت بإدخال البريد الإلكتروني الأول سوف يخبرك بأنك قد تحصلت على مفتاح سابقا ولا يمكنك الحصول عليه مرة ثانية. لهذا من الأفضل إدخال بريد إلكتروني جديد. هذا كل شيء. في الحلقة القادمة بإذن الله سوف نشرح طريقة إعادة توجيه منافذ الاتصال على الراوتر اتصالات الجزائر 4G LTE، وهذا الراوتر منتشر بكثرة عند الجزائريين.
سوف نقوم بشرحه لأني أنا قمت بشراء هذا الراوتر. سوف أقوم بإعداده لمتابعة الدرس 9 و10، ثم نكون قد انتهينا من هذه السلسلة من الدروس، ثم نبدأ بعد ذلك بسلسلة جديدة، وهي عمل سيرفر استضافة على سنتوس 8 وربطه مع دومين مدفوع. بعد ذلك سنقوم بدورة أخرى، وهو عمل سيرفر على جهاز حقيقي وربطه مع دومين مدفوع أيضا. شكرا على حسن المتابعة، وإلى اللقاء إلى حلقة قادمة بإذن الله تعالى. يمكنكم الاشتراك على قناة برامج بروجس المجانية بالنقر على زر الاشتراك أو سبسكرايب. شكرا.